سلام، اهلا بكم. في هذا الدرس سوف نتعلم عن ال while loop. يعني الدرس السابق عرفنا عن ال for وال nested for، يعني ال boucle for كيفاش تخدم. ال while c'est نفس الشيء، يعني تؤدي نفس المهام ولكن ال while loop يعني عندها structure تاعها différent. Par exemple نجيو هنا نهزو الكود هذايا ربح للوقت، voilà. نجيو هنايا، وش هي ال while؟ ال while كيما ال for، ولكن هنا au lieu نكتبو while نكتبو for، نكتبو while، voilà. While هنا condition تاعنا، يعني هنا ال while نخليو غير la condition تاعنا. هنا هذا يخرج من devient ici، voilà، هذا يخرج لهنا، l'incrément هذا aussi يخرج، نعم نحطوه هنا، يعني chaque fois incrémenter لنا وراح تمدلنا نفس النتائج. يعني نجيو هنا ن exécuter، عفوا، نجيو هنا ن exécuter run، voilà، 3 fois 1 2 3، نفس الشيء. هذه هي ال while. ال while structure تاعها شو؟ L'initialisation تكون خارج les accolades هادو. هنا l'initialisation while condition، هذا هو ال condition تاع ال while. كيعود ال f اقل من يساوي 3، ال f راهو 1، يبدا f يجي هنايا، يبدا ال f égal 1 اقل من يساوي، بعد يجي نعم condition vérifiée، يجي ي afficher لنا هذه، من بعد après ي incrémenter هنا نسينا semi-colon، يعني semi-colon ويستمر. يعني كي نجيو نتبعو ال programme تاعنا بال débogueur نفس العملية، يعني نجيو هنايا f égal 1 ينتقل ال f هنا وشحال، voilà، ال f 1 اقل من يساوي 3، نعم condition vérifiée، ينتقل هنايا ال f هنا combien؟ C'est 1، تقعد 1. يجي هنا condition vérifiée exécuter لنا هذه هاي، voilà، exécuter ها، ويجي هنا ي incrémenter ال f. ال f هنا normalement 1 في السطر اللي راه فيه، ما ي incrémenter، راهم pointer على السطر. Une fois ينتقل من السطر ي incrémenter، donc لو كان ينتقل من السطر ال f تولي 2، تصبح 2، voilà. كي نجيو هنا ال f راهي 2، voilà. Une fois ينتقل ي incrémenter كيما شرحنا في l'incrément. Donc هنا جا، donc ال f هنا ال variable هذا variable global، mais tellement ما ينتميش la boucle، donc يولي ياخذ بعين الاعتبار غير ال f اللي راهي هنايا. يعني كي يجي هنايا ال f راهي 2، يجي هنا شحال ال f راهي 2، 2 اقل من يساوي 3، نعم ينتقل exécuter. يجي هنا ال f راهي 2، une fois ينتقل ي incrémenter ها تولي 3، ال f 3، ال f 3 اقل من يساوي، نعم condition vérifiée ينتقل. Après ينتقل هنا ال f راهي devient combien؟ ال f راهي 4، voilà 4، même هنا aussi 4، donc ال f 4، 4 اقل من يساوي لا. Donc maintenant ال condition هذا ماهوش vérifiée في هذه اللحظه، ال f ال condition تاع ال while ماهوش vérifié، حب يقول ما راحش يدخل les accolades هذا، ما يدخلش، ما ي exécuter ش واش كاين هنا، راح يخرج directement، voilà، خرج من la boucle. Donc هذه هي ال while. يعني ال while هي تشبه عامل ال while، تعمل نفس عامل ال for، ولكن structure la définition تاع les trois paramètres هذوك يختلفوا. هذا تحطوه à l'extérieur comme global condition تاع ال while، après ت incrémenter، وهنا تحط الكود اللي حاب ت exécuter. تقدر par exemple هنا، même هنا par exemple تقدر نفس الشيء، يعني تقدر تجيب un autre for comme ça، par exemple copier نفس الشيء، يعني تجيبها هنايا تحط هنايا ال for تاعك هنا، يعني راح يديلك نفس، يعني نحيو débogueur هنا، استخدمنا ال débogueur، voilà، exécuter run، voilà، نفس الشيء تاع ال for. يعني exécuter لك هادية، ومن بعد après قاعد ي boucler هنا، ي exécuter هادي، يجي هنا ي incrémenter ال f، ومن بعد après يقعد ي exécuter لك، voilà. كيما نجيو نشوفو هنايا، هنا affiche لنا هادي condition vérifiée، après جا هنا قاعد ي boucler في ال for هادي اللي هنا. تقدر حتى تحط un autre while هنا ici، تحط un autre while، un autre while اللي تقعد ت boucler aussi، ou bien تحط un for داخل for. Donc هذه هي الفكره من هذا الدرس تاع ال while. نلتقي في دروس اخرى ان شاء الله.